الأصالة والمعاصرة كلتاهما ضرورتان للطالب. الأصالة في علوم شرعية أصيلة، والمعاصرة في أسلوب وأداء وتعبير وفهم وعقلية معاصرة. إذا جمعت بينهما لأصبحت رجلا يستند إليك في العلم والفن. في هذه المرحلة التي أنتم فيها عليكم أن تجتهدوا في كل علم وفي كل فن، إضافة إلى المطالعة الشخصية من قبلكم. هذا يوصلكم إلى مرحلة الاختصاص، ثم ترون أي مجال يمكنني أن أتخصص فيه، أي مجال أجد فيه فراغا واسعا في مجتمعي، أي جهة من جهة العلوم لا بد من بذل كل العنايات وصرف كل الهمم وتحفيز كل ما عندي من الوسع إليه، متوجها إليه. هذا ما يحصل بعد تفريغ كل الوسع لنيل المبادئ والأسس لكل العلوم والفنون. إذا كنت فارغ البال، إذا كنت خالي الفكر، لم يكن همك إلا إكمال الواجبات الصفية وكتابة التعبيرات التي أعطيت من الأستاذ والنجاح في الاختبارات. إذا كان همك هذا فلا تصل إلى مرحلة القرار الصحيح في مجال الاختصاص. إذا كنت تبلغ مرحلة الاختصاص فلا تستطيع أن تتخذ قراراً بنفسك ما هي الضرورة المعاصرة وما هي الصلاحية الموفورة لدي حتى أتخصص فيها وأتمهر فيها وأبلغ المبلغ الأعلى والأسمى فيها. هذا يتم إذا كان عندك فكرة جيدة واسعة وعلم غزير لمبادئ العلوم والفنون.